الوليده زينه وبالزين فاتحه، من دينة الراحة ومن السعادة والفروح، الورد والمسكي وكل الأنواع اللاقحة. زهاد الحدايق بالنوار تفوح، والفل والياسمين هما سوالف السطوح. البليدة ثرية بالمعالم وبالساحات الكبيرة التي تسخر بها مدينة البليدة، وبين هذه الساحات ساحة التوت المسماة بساحة التوت لكونها أنها في ماض قريب أو بعيد كانت محفوفة بأشجار التوت كما يقال كما يحكى، لكنها الآن هي ساحة أول نوفمبر المجيد. اليوم نعيطوا لها ساحة أول نوفمبر، والناس كيقولوا ساحة التوت، التوت ما عنده حتى علاقة مع الساحة. والكيوسك هذاك يعني الكشك تاع الموسيقي اللي راه موجود في الطابع في الستيل موريسك، ستيل موريسك هذاك مبني في 1910. يعود أصل تسمية البليدة لكلمة تصغير لمدينة البلاد، لأن الموقع الجغرافي للبليدة في سهل الاتجاه بيدمان للجبال الأطلس البليدي، هذا هو أغلب الظن ما يقوله المؤرخون بالنسبة لأصل تسمية مدينة البليدة. طبعاً سميت البليدة تصغيراً لكلمة بلدة، وسميت بالوريدة أو بالورود لكثرة الحدائق المتواجدة بها والتي جلبها سيدي الكبير من الأندلس. سيدي أحمد الكبير بعد ما دخل المدينة كان أسس المدينة البوليدة في ألف، حسب المؤرخين يقولوا باللي أسس المدينة في 1535 942 هجري، ولكن ماشي وحده، مع السلطات، بالتنسيق مع السلطات السياسية اللي تبعوا العثمانيين هذاك الوقت، والإعانة الكبيرة يعني مع الباشا خير الدين. ثم دوروا عليها الأسوار، المدينة دوروا عليها الأسوار متكونة بسبع بيبان، سبع بيبان هذو، ومن بعد عطاوها التسمية تاع البوليدة. التسمية تاع البوليدة هي معناتها الحضارة وبلدة، لا بيتيت فيل، مدينة صغيرة.